السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم غادي ن partager معكم هاد ال commande اللي توصلت بها. الصراحة عجباتني وخديتها وغتكتشفوها معايا. لقيتها في واحد الموقع في الفيسبوك، وكانت في اللوينات، في البيض وفي الكحل وحتى في اللون الخشبي، فما ترددتش باش ناخذها. وشنو هي غتكتشفوها معايا فاش غادي نحل عليها هكايا ونحيد عليها هاد الكرتونه هادي. راه غتبان لكم نوعا ما، وغنهضر لكم عليها وعلى الاهمية ديالها. فانا ديما فاش كناخذ شي حاجة وكتعجبني وكنحس بالقيمة ديالها والاهميه ديالها، فكنبغي ن partager ها مع المتتبعات الكريمات الوفيات، باش هكا حتى هما يستافدوا. لما لا حتى هما يعني كياخذوا فكرة، او على الاقل عجبتهم حتى هما يقتنيوها. فتا انا براسي فاش كنشوف شي حاجة هكايا مثلا في شي فيديو كتعجبني كناخذها. فبالنسبه للتلفازه فاش كنعلقوها وكنحيدوا الطبلة التلفازه، هنا راه هذا الامر هذا راه فيه السلبيات والايجابيات. كنتهناو من الضيق، ولكن السلبيات ديالو هو اننا كنوحلوا في ال télécommande فين غادي نحطوه. وبالنسبة للناس اللي عندهم وليدات صغار غادي يفهموني علاش كنهضر. فالوليدات الصغار بسلامتهم كياخذوا لينا ال télécommande شي مرات، يا اما كيلوحوه لينا تحت السدادر الا كانوا السدادر في بيت الكلاس، ولا كيلوحوه لينا ما بين الوسايد هكا كيبقى يوحل تما. كنجلسوا كنقلبوا كنتعصبوا فاش ما كنلقاوش ال télécommande وكنبغيو نخدموا التلفازه. فانا فاش علقت التلفازه الصراحة كنت م dérangée من هذه المسالة هذه، وكان ضروري يا اما ندير هكايا les étagères من التحت او لا ناخذ شي rangement. وكنت كنفكر شنو غندير شنو ما ندير، وعندي l'espace صغير. فاش لقيت هاد ال rangement هذا كي في الفيسبوك فما ترددتش وخديته الصراحة. وهنا ال télécommande كيف ما قلت لكم، وما ادراك ما ال télécommande، فاش كيتلف لينا في الدار وكنجلسو كنقلبوا عليه بحال الحماق. هنا بلاصتو صافي هي هادي وتهنيت عليه. وبالنسبة لهاد ال rangement هذا ولا هاد الطاجيرات كنعلقوهم هكا كن fixer وهم في الحيط وكنتهناو، ما كيشدوليناش البلاصة نهائيا. واهم حاجة هما ال chargeur ات. هنا ال chargeur ات فاش كنجلسو كنقلبوا عليهم وما كنلقاوهمش، خاصة فاش كيكون التليفون ديالنا م déchargé. فهنا خديت لهم هاد ال boîte هادي وحطيتهم هنا وما كيبانوش، وحتى المنظر ديالهم كيكون خايب فاش كيكونوا محطوطين هكايا غير مرميين. هنا ما كيبانوش وجاو مجموعين، وفاش كنبغيوهم غنلقاوهم في المكان المناسب. هنا ضروري ما كنضيف اللمسات او الاضافات لهذا ال rangement هذا باش كيعطي واحد المنظر اللي هو زوين. حطيت داك ال vase. وهنا الساعة ضرورية في بيت الجلاس، واخا كتكون عندنا الساعة مثلا كبيرة في la cour ولا كتكون في الصالون ولا كتكون هكا في شي بلاصة في الدار كتكون مخبعه، فضروري مسويعه صغيرة في بيت الجلاس باش كنعرفوا الوقت فين وصل. هنا كنضيف هكا ديكورات، نقدروا نديروا شميعات، نقدروا نديروا اي حاجة، المهم ما نكثروش. بالنسبة ليا ارتاحيت وتهنيت، ويعني هاد ال rangement هذا او لا الطاجيرات لقيت فيهم داكشي اللي يعني غيريحني. وكما قلت لكم هادو من بين الحوايج اللي كانوا كي déranger وني في بيت الجلاس، يعني ديما دوك ال chargeur ات كيبقاو مرميين هنا ولهيه وشادين، يعني كيبانوا هكا وشادين l'espace ولا كيتلفوا لينا ولا هكا. هنا يعني حطيتهم بلاصتهم المناسبة والمعلومه، يعني اي واحد بغى ي charger تليفونه راه عارف منين غيجبد ال chargeur وغيردو في بلاصتو. والاهم من هذا الشيء عاوتاني ان هاد ال rangement هذا ولا هاد الطاجيرات ما كياخذوش l'espace نهائيا، يعني عندهم 20 سنتيم هكا باش خارجين على الحيط، يعني ما كيشدوش لينا نهائيا المساحة. فاش كتكون هكا شي مساحة اللي هي صغيرة فكيعطيونا جمالية تحت التلفازه، يعني كتبان هكا التلفازه كتبان اكثر، العكس فاش كتكون غير بوحديتها معلقه هكايا في الحيط. فبالنسبه للناس اللي عندهم l'espace كبير او لا بيت كبير راه يقدروا يديروا اشكال اخرين، يعني عندهم هكايا مجوره ولا اللي كيتسدوا او لا، المهم. اما بالنسبة للناس اللي بحالي عندهم هكايا ضيق المساحات فمن الافضل ياخذوا بحال هاد الطاجيرات هادو، راه كيجيو زوينين لا في الشكل ديالهم ولا عمليين، كيكونوا pratiques اكثر، يعني عمليين بزاف. كان كيف ما قلت لكم الحاجة كتبقى في بلاصتها وباينه ومعلومه. وبغيت ن partager معكم باش نتوما يعني تاخذوا فكرة وتشوفوا يعني الفائدة ديال هاد الطاجيرات هادو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم بطبيعة الحال ما تنساونيش من واحد ال like ديالكم فضلا وليس امرا كيف ما العادة. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلام عليكم.